انا نطلعوا مع السيد يا الرب. Invité. اه با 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 اه با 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 خويا فوبيا. العزيز. خويا فوبيا. كيف؟ توحشتك. خويا والله تكون واش راكي صحاب؟ والله غير الحمد لله. صدقني نهار داوني علاك بلي شوف l'appel الاخرانية معاك، l'appel الاخرانية معاك. بعتك للقطار انا يا جدك، انا نقصر. اسمع. عندك واش هضرنا هذيك الليله؟ واش هضرنا؟ زقيت لك ما فتليش trois fois باش نقول لك غدوه تصوم، ما فتحش ال live انت هذيك الليله. مازالك تحب الدين وتحب الاسلام وصلاة، مازالك شيء. اسمعني اسمعني. اه. L'appel الاخرانية زقيت لك باش نقول لك صوم. إيه. راك تسمع، نقول لك غدوه ايام البيض كلا على ربي، ما رفتليش. والله. كي يصدموا les perquisitions، كي يصدموا لي 6 الصباح. العود. انا مربوط. يحشموش. رابطيني عابسين لي فوق راسي لحقني. باش يجوزوا لك، انت كنت حاب هكذاك. يسمعني. خلاص. كي عابسين، يسمع، كي كانوا عابسين لي فوق راسي ورابطيني، انت لحق بعث لي message قلت لي يا خو ما شفتوش، كنت هذا وين فطنت. راسك وين رحت؟ الكاراتي اللي كنت ديرو في les lives، الرجله هذيك كاع وين راح؟ ما ضربت ما حتى واحد كاش. فيهم. مع الاخرين ما كاش كاراتي يا خو بلا. واش راك؟ ليك وحشه. كيفاش؟ Ça va خو؟ كيفاش؟ Ça va؟ والله غير الحمد لله، وكيفاش؟ يا خو يا اخي ان شاء الله. انا درت لك abonné، انا هابط البلاد، demandé ت البلاد، اسمع. كيفاش تهبط البلاد؟ نجي لعندك لدبي، وجدت لي chambre انا وياك وبلال. انا مرحبا بك خويا، على العين والراس. البلاد دبي. الله يجزيك الغالي، على العين لا لا. والراس. بلال قول له ما يبعدش، قول له ما يبعدش، ما نقدرش نخرجهم، قول له ما يبعدش، ما نقدرش نخرجهم. الاخر تقدر ما تركي. نقدرش، قول له ما تبعدش، ما انت ما تبعدش. معليش. ما تبعدش. معليش، هذه معرفون محبه، ماشي باش عرفون محبه. Non يخلص، روح باش نعاود نبعثهم لك اللي قبالة، اسمع. اه. دير لي بلاصة في chambre في دبي، راني جاي باري، ما خرجتش عليا. انا ما نهضرش باش نهضر، روح مرحبا بك، على العين والراس خويا، على العين والراس، كي ما كي شغل خويا direct. إيه. راك يعني ويخلعوا فينا ويديرونا في ال politique ما كان والو خويا، ما كان والو. لا شنو كاتبين في الحيط؟ اكتب اسفوبيا في الحيط، اكتب باش يكون مرة من هنا. بصح يقول لك كي تكتب تحكمك شي واحد. Non non، نكتب لك اسمك نجر عليك ومن بعد تجي الحبس، لا لا. اكتب اوبرا، اكتب اوبرا، اكتب. نكتب لك. اكتب عادل اوبرا، اكتب. اسمع. اكتب عادل اوبرا، والله حسيت ربي دوك تكتبها، اكتب. خليني نتوحشك، راني متوحشك. خليه اسكت. يدخل الحبس هذاك تتزاير كاع تزغر تفرح انت الزعم. اسكت راني متوحشك، اسكت راني متوحشك. اسمع، نكتب لك اسمك في الحج وكثر خيرك، merci beaucoup واش بعته. لا لا لا. ربي يحفظك. Oui. لا لا، نحوس عليك باش نقول لك يعطيك الصحة، ميرسي لا ما beaucoup. تقول لي يعطيك الصحة ولا غير هذاك شغل هذيك يا خو، بلا Non. مزيتنا يا خو، بلا مزيتنا. Non non، بصح اسمع، ولا غير شوف، ولا غير نقول لك حبسه، انا ما تهمنيش انا نقصر ولا نغلط مع الناس، بصح ما والله تهمنيش نلعب ويا توحشناك يا الحبس. خو في les lives، اللعب والجوالات، لا. ربي يحفظك. وارد. لا لا، نقول لك ولا غنقول لك حبسه، اسمعني دوك، انا خليني نغلط مع الناس، نقصر، نضحك، بصح jamais نتمنى العدو يا الحبس ولا نمرض السبيطار يا خو. دخلت les commentaires، يسمع، عندي 15 يوم وانا نشوف، ان شاء الله 30 سنة ان شاء الله يهبطوا البلاد، ومن بعد كي يهبطوني البلاد انا نحب نهبط البلاد ومن لا بعد لا، ما والله غير تاوعنا، ما دوك ما يعرفوكش مهدي، هذوك يشوفوا Non. غير record، يشوفوا غير كذا مهدي. مهدي انت بصح لازم علاش يكتبوا؟ لازم تقول بلي انت قال انا غلطت في هذيك الهضره، كنت نقصر، يعني انت كنت تقصر، شايف، كنت تضحك. يا ماشي على هادوما، ماشي اللي شرعوا لي، نحكيك على les commentaires تاعنا، ان شاء الله 30 سنة ان شاء الله يهبطوك البلاد ومن بعد. ايه ما ناسي كيف كيف شنو زعما، انا كاع يتمناونا، كاين عباد ما تكرهنا ما تحبناش، عندهم قلب، خليهم يكرهونا، ماشي كاع. بصح يا اسحاق jamais نتمنى لك الحبس، نغلط معاك، نداوس معاك. يتمناو، كاين عباد يتمناو لك، ماشي غير الحبس، الهاسطس يتمناوه لك، يضربوها لك، كاع يحبوها. الله يسلمك. تعال بالك. الله يسلمك. يا خوك درت لي abonné باش بعث لي الواتساب. درت لك abonné لهنا، درت باش لك من داك abonné لهنا. باش من داك نزقيلك. نبعث لك déconnexion. علاش خو، علاش انت ماكش داير لي abonné؟ اقسم بالله غا درت لك. رد هاني، ما تجيني زوج شلطات. ها شوف شوف، امي ما درت لك. والله يا خو غير وشكون تاوعنا؟ خلاص. ما دوكا ولا ما شكون تاوعنا اللي راهم تما؟ ما هم بعد في الواتساب نحكي لك، ما نقدرش نحكي لك في الواتساب، نحكي لك هنا، ما نحكيش كلش، راك تعرف كاين ناس صحاب، انا ما يجينيونيش، الله يسهل عليهم، راك شايف. التليفون هذا interdit ولا هو عطاو؟ Bien sûr interdit، مريض انت؟ ثم naviguer، تعجبني كي ت naviguer زمانك، تمتم على البلاد direct يا صاحبي. راح نبعث لك، كنت راح تلفها لهم يا صاحبي. كنت راح نبعث لك. اسمع، المهم انا راني هابط للبلاد، اسمع، راني هابط للبلاد اخويا طراره، وجد لي بلاصة في دبي انا وياك وبلال. يا خويا. اسمع. مرحبا بك. بصح اسمع، صح، اسمع، في دبي ما شنو لازم نلبس قميص ونقول لك حيك يا ابو حمدان، يا ابو سعدان، ماشي لازم. مازال ما حيك، مازال انت لو كان قلت حيك انت تسقام لك خير. اسمع، في دبي لازم البس واش حبيت، ما نلبس لاكوستي عادي. ماشي لازم نلبس قميص وصندالة والله. لابس قميص، انا لابس سروال مقطع والله. شوف شوف، كي نجي لتما نلبس قميص ونجيب Rolex وندير واسمو stylo Rolex في القميص ونديرو كليب انا وياك، وانا بال moustache، ونجي نعيطوا لابو حمد، نديرو عليه البيض، نضربوه بالبيض، وبلال يكون معنا، بلال. اسمع. ولا غير توحشتك. وقتاش تهبط؟ malgré انا ما malgré انت طحان، بصح توحشتك. ابعث لي الواتساب ومن بعد انا نعيط لك في الواتساب. OK. ما نحبش. وقتاش البلاد هذه؟ Parce que بالك انا تنهبط نكون تما نتلاقى. ايه، بصح ما نحكي لك، ما في البلاد عندي حبس، ما حبس لحبس. لا لا، ان شاء الله ما ان شاء الله، ان شاء الله يا اخو، ان شاء الله ما كاش، ان شاء الله ما كاش، ان شاء الله براءة يا اخو، ان شاء الله ما يكونش. ان شاء الله. ان شاء الله ما يكونش. اسمع. انت واش راك داير يا اخو؟ ما راك؟ انا ربي انا. ولا شوف، الناس هادو كاع اللي راهم هنا في سامر، هادو كاع جاو على جالك من الاخر، شغل النص الكبير كاع جا على جالك من الاخر. ما هديكش، ما باش الناس تحب لك وربي يفرج عليك. الناس يدعي لك يا اخو تحت les commentaires. خلي l'énergie تاعك positive حبيبي، ما تقولش راهم يتمناو ليك، يتمناو ليك. الناس ما كاش منها، يهضروا commentaire و commentaire يبقى. هادو لا لا لا. كاع جاو يقولوا لك ربي يطلق سراحك، ربي يفرج عليك، يحبوك. كنت تضحكهم، كنت انت كنت تخلويهم، كنت دير les lives، كنت دير الغنى. لا سخو إيه، دوك واش راك؟ واش يتمناو لك الشر؟ ما عندهمش علاش يتمناو لك الشر خويا. Non، بصح ما فهمتنيش، خليني من ناس، كاين ناس تحبك وتكرهك. إيه خلاص. كيما تحبني، اسمع، كيما تحبني ما تنفعنيش، كيما تكرهني ما تادينيش. Les commentaires. ما يدعي لك بالخير ما ينفعك، اخلص، خليني انا نهضر، قلت لك انت. لا لا، ما فهمتنيش. اي. ما فهمتنيش. نعرف، انا نعرف، كبير عليك، نعرف. بصح ما فهمتنيش واش قلت لك، ما فهمتنيش واش قلت لك. قلت لك كيما تحبني ما تنفعنيش، كيما تكرهني ما تادينيش. Les commentaires حيروني. 30 سنة ان شاء الله، ان شاء الله البلاد ومن بعد البلاد ومن بعد. لا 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 لا، الناس تنفعك، واللي لم يقولوا ربي يطلق سراحه ومهدي خونا ربي يفرج. ايه، واش قلت لك؟ هذوك ثاني. الحمد لله، قلت لك الحمد لله اللي يحبوني اكثر من يكرهوني. واش قلت لك؟ ما فهمتنيش انت. إيه، لا لا، ما هذوك اللي ما يحبوش ما تهضرش عليهم، ما تهضرش عليهم، ما تهضرش عليهم. وامين هذاك تهضرت معاه؟ لا لا، ما حكيتش معاه، هضرت معاه لو البارح. قول له يحكمك نتنشفوا من شي، انا نقصر، قول له ما مش زعفان عليه بزاف. شو؟ لا لا لا، انت قلبك مليح ولد فاميليا انت بلال. شوف شوف، الجيش تاعك لو هنا، خاوتنا احبابنا، ربي يحفظكم و merci beaucoup فوبيا، خليك تلعب. ابعث لي الواتساب كي تهبط. OK. ومن بعد نحكي معك في الواتساب. غير نحبط. قول لهم. غير نحبط نتهضروا. قول لهم. العزيز. قول لهم صحة وعشركم وصحة رمضانكم، واللي غلطنا معاه يسمح لنا، وهذا ما كان، وربي يحفظهم. ومن بعد تجي في الواتساب نهبلك شويه، عندي نهبلك شويه، ماشي قدام الناس. مهدي وقلوب. ربي يحفظك. خطوات والقلوب، يلا يلا. إيه، يا طرارة. آه. احبك في الله، بقى على خير. خويا، موت عليك صاحبي، ربي يحفظك.